يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا مرحبا يا حسن مرحبا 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 يا حسين مرحبا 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 يا حسن مرحبا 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 يا حسين مرحبا يا حسن سلام عليكم يا حسين سلام عليكم يا علي سلام عليكم فاطمة سلام عليكم يا حسن سلام عليكم يا حسين سلام عليكم يا علي سلام عليكم فاطمة سلام عليكم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا مرحبا يا حسن مرحبا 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 يا حسين مرحبا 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 يا حسن مرحبا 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 يا حسين مرحبا رضي الله عن الحسن رضي الله عن الحسين رضي الله مع علي فاطمة بنت رسولي رضي الله عن الحسن رضي الله عن الحسين رضي الله مع علي فاطمة بنت رسولي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا مرحبا يا حسن مرحبا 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 يا حسين مرحبا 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 يا حسن مرحبا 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 يا حسين مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا